ماشي. لا ما عندنا شيء، هي بوقة سريعة ونطلع. انت؟ دزون عليك، قالوا انت حرامي خبرة، اريد استفاد من خبرتك. تستفاد من خبرتي؟ اي. تعال اليوم الفجر. استاذ يعني الفجر بيه ساعة؟ يعني الساعة 5:00 الفجر. هذا البيت. من نصعد له؟ هنا. هذا بيت منو؟ بيت خالتي. اصعد واسكت. زين تعال، ليش تريد تبوق بيت خالتك؟ اكرههم اكرههم اكرههم، شلون اكرهك؟ اكرههم. اصعد واسكت. ثول حتى ثول. ثول ثولك. أي شي تشوف تاخذ، موبايل، ذهب، فلوس، كل شي اخذ. خوش؟ سنة استاذ، تعال. استاذي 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 استاذي. صوتك صوتك، ثول ثولك ثول ثولك. بس خلي خابر على الشرطة. ليش؟ يخلصوني منك ومن غبائك. شو تريد؟ يابا هذا ما ادري شنو لقيت، موبايل ما ادري ماكينة. ايش بقيت؟ ايش بايك؟ ما بايك شي. ذهب. ايش بقيت؟ هذا هاي ماكينة، حظي هذا. هاي ماكينة؟ لك هاي ماكينة Pure White، مبيض اسنان، يعني هذا ايه؟ اغلى من الذهب. يعني احنا طبينا نبوق ذهب غير؟ ايه؟ هذا اغلى من الذهب. نظف اسنانك.